ده مقابل نادي جزيرة الورد مباشرة. ده من بتاع شارع الثانوية. عليه محل مساحة 100 متر زائد صندرة 55 متر، وفي بدروم تحت مساحة 130 متر. ده السلم الداخلي هنا، ويجوز نقله في المنطقة دي أو في الوش كده مكان الكرسي الصغير هناك ده. ده حمام. ده حمام تاني. بدروم. مكان لسه فاضي النهارده عشان كده فيه شويه كراكيب. وده حمام كان له مكنه هنا، كان شفت محل يصلح لجميع الانشطه التجاريه، مطاعم، محلات ملابس، احذيه، اي نشاط بصفه عامه يعني. تحياتي شركه نور الاسلام للعقارات. احنا مقابل بوابة نادي الجزيرة مباشرة. دي بوابة نادي الجزيرة.